قناه في العالم اللي كتحط فيديو في العام اللي هي قناه مروه حموي. جوست كيفين كنضحك معكم. نتوما عارفين انا اتس بين فيري لونغ تايم، تقريبا عام ونص ولا ما عرفت، عام وكلكو موا اللي ما حطيتش فيهم في هاد لاشين. ودابا قررت نرجع لكم بزاف ديال لي تروك اللي في راسي. وداير قولوا لي ان كومونتير شنو بغيتو تشوفوا الا كنتو اول مره كتبعوني، واللي ما عرفتش شكون انا مروه. عندي اون شين مع ما بتيت فامي، راجلي وبنتي وعائلتي وداكشي كامل. كنديروا لايف ستايل ترافل وبزاف ديال لي تروك. وعندي انستغرام اللي غادي تلقاوه هنايا، ادخلوا ليه ما تنساوش ديروا لي فولو. لاشين عندي اتس بين فيري لونغ تايم ولكن ناعسه فيها. فوالا دابا قررت نرجع بيسكو بزاف منكم ديما كيقولوا لي يا مروه لا غوتين ديال الشعر، وبزاف منكم كيصحابهم كاع ما بغيت نوريها لكم which is not true، غير كتجيني باش كنبارطاجيها في لاشين ديال جو فلوغ ديال لا فامي، حيتاش ما بغيتش ندير داكشي مخربق. واخا راه ديجا بارطاجيت معكم بزاف ديال لي زاستوس وبزاف ديال لي تروك اللي عندهم علاقه بالشعر الكيرلي. المهم اليوم جيت لكم بواحد الروتين، ماي روتين ديال الشعر الكيرلي، كيفاش كنبوكلي. اللي بزاف منكم كيسولوا مروه كيفاش كتبوكلي شعرك، واش هكا طبيعي، واش هذا واش هذا اكسيتيرا. دونك اليوم غادي نجاوب على كاع الكيسيون ديالكم اللي ديما كتسولوني وبغيتو تعرفوا الطريقه ديال كيفاش كنبوكلي شعري. دونك تبعوا الفيديو الا كنتو انتريسي. وماشي غير بالنسبه للبنات اللي شعرهم بوكلي، راه حتى البنات اللي ماشي شعرهم بوكلي غادي تلقاو بلي هاد لا فيديو راه غتنفعكم بزاف ديال الحوايج اللي كنديروها غالطين وكيصحاب لنا واش صحيحين. فوالا دونك فوالا ثانك يو سو ماتش فور واتشين، ومرحبا بكم في لاشين ديالي. ما تنساوش ديروا لي سبسكرايب او كومنت او لايك علاش لا. ويلا نبداو الفيديو ديالنا. اول حاجه كنديرها قبل ما ندخل الشاور هي كنابليكي واحد الماسك شعري اللي كيعجبني بزاف. ودايوغ هذا الماسك ماشي غير ديال البنات اللي شعرهم بوكلي، حتى البنات ولا مسرح ولا كيبغيو مسرح، حيت فريمون كيرطب وكيعاونكم باش تسرحوا شعركم. فوالا كنحتاج بنانه، هذه هي الضيفه ديال اليوم تترو الملكه. كنحتاج جميع انواع الزيوت اللي غادي يكونوا عندكم في الدار. اي زيت بانت لكم جيبوها وحطوها. نورمالمون كتعجبني انا حتى زيت ديال الخروع، حيت زوينه بزاف، ولكن مالوغوزمون عطيتها لختي. وكندير هذا اوسي. كندير اي نوع ديال الزيت، يعني دي فوا نقدر ندير اكثر من هاد الانواع على حسب اللي عندي ديسبوني. بور لانسون عندي هادو، عندي زيت ديال شنو هذا، زيت ارغان، وراه هذا تا هو زيت ارغان، ما عرفتش علاش جبت جوج. المهم زيت ارغان وزيت الورد، وهذا ديال بانتين هو اويل زيت. المهم من الاخر نحتاجو اوسي المايونيز تترو، ها هو نحطوه هنايا باش يبان لكم. ايوا زعما سيدي كنحتاجو ياغورت طبيعي اللي في المغرب كنقولوا ليه دانون. علاش ما عرفتش. فريمون خصو يكون طبيعي. داكم تمشيو ديروا ديال الفريز ولا ديال البنان، تبغيو تبدعوا تجيبوها في راسكم. المهم حتى انا راه حمقى بعض المرات كندير بحال دوك الفايل وكنجيبها في راسي. نحتاجوا اهم حاجه بالنسبه لي انايا، شوفوا او ماي جاد خرج منها. اهم حاجه بالنسبه لي هي الكوكونات اويل، زيت الجوز الهندي. علاش سميوه الجوز ماشي المراه الهنديه؟ ام جوكين. المهم نحتاجوا الكوكونات اويل ضروري. هذه هي العروسه ديال اليوم، هذه البنانه الكينغ ولا الكوين، وهذه العروسه. المهم كنحتاجوا الكوكونات اويل ضروري منها، فريمون زوينه بزاف. اهم حاجه حتى هي اللي غادي نحتاجوا هي تيرموميكس. الا ما عندكمش تيرموميكس ما تقدروش تصاوبوا هاد الماسك. كنضحك معكم ما عرفتش جاني اليوم، ما ديوهاش عليا حماقيت. ولكن كنحتاجوا اي خلاط كهربائي. هذا راه يلا درت فيه سموتي. المهم ماشي مشكل ما تديوهاش عليا. غادي نخلطوا فيه هادشي كامل. اوكي القدر ديال الزيت والكوكونات غادي ديروا القدر اللي غادي يكفيك شعركم، كل واحد وشعره. انا شعري كيبغي بزاف باسكو شعري ناشف بزاف فكنحتاج بزاف ديال الزيوت والكوكونات. ولا كان شعركم كتير ولا طويل ولا قليل على حسب نتوما غادي تعرفوا ادرى مني. مي اهم حاجه تقدروا تكتفيو بجوج معلقات ديال المايونيز، جوج معلقات ديال الكوكونات، ونقطه مثلا من الزيوت ولا جوج نقيطات من الزيوت اكسيتيرا. مي انايا فريمون كنكثر باش كنبغي نغدي شعري، باش هكا ملي نسرحو في الشاور كيجيني ساهل ماهل ايزي بيزي. اجيو نبداو الخدمه وبركه من الهضره. طبعا انا عاجز جدا. المهم غادي نحطوه اون كاملين. شي وسالينا هاد البنانه كاع ما عجبتني، رقيقه كاع ستكون غليظه. انا ديما فاش كنبغي ندير هذا الماسك كنختار شي بنانه تكون غليظه وكبيره باش يلاه تكفي لي انا مع شعري.
ابخي غادي ندير هذا الياغورت الطبيعي. بسم الله. هكا ندير تقريبا واحد 3 ديال المعالق بحال هكا. نتوما ديروا جوج ولا واحد كيما قلت لكم على حسب شعر كل واحد راه عارف شعره، كل شخص عارف شعره شحال كيكفي. وغادي نديروا لهذا مايونيز شي حتى من هذا الشرجم. فوالا نزيد زيوت كاملهم. غادي نزيد نبقى غداك ونزيد القدر حتى يبان ليا بلي راه سي سوفيزون. حتى زيوت زوينه. وراكم عارفين اغلبيه ديال لي ماسك ديال ولا بالنسبه للكوكونيت اويل ماشي ضروري تستعملوا هذا، راه تقدروا تستعملوا اي كوكونيت اويل. انا هذا علاش كيعجبني حيت 100% ناتوريل وكيصلح للماكله، والحاجه اللي كتصلح للماكله راه زوينه بزاف، يعني كتكون طبيعيه 100%. هذا شوفوا راقصه حيت دابا البرد ماشي بحال الايام الاخرى، دونك ضروري غادي نديرو في الميكرووند شويه يولي بحال الماء ونزيدو على هنايا. باغ كونطخ خلال الجو مزيان ماشي البرد خليوه استعملوه بدرجه الحراره، مي دو بريفيرونس تذوبوه باش ما يعطيكمش دوك الكركيبات ملي تكونوا كتابليكيو الماسك على شعركم. فوالا كتخليهم بحال هكذا. ضحك عليا غنبلوكي حيت دابا نتوما كتشوفوني في اسوء حالاتي. شوفوا هذه راه شعرها كيرلي ودايره تاج كيرلي كوين ياي. المهم جيت دابا للشاور باش نابليكي الماسك حيت كنديرو في شاور في الدوش باش ما نوسخش حتى شي بلاصه اخرى. دونك ها هو غادي نحتاج هذا بالضبط هاد النوعيه ولا نوعيه اللي ديال التوب. علاش كناخذ هذا حيت باش تيلا الماسك قاس ما يقيش هذاك ديال التوب. وغادي نحتاج سبراي ديال الماء. علاش ماشي ضروري سبراي ديال الماء غير باش حيت انا عارفه شعري كنت بت بيه البارح بالبينابل دوكو شويه غير خصو شويه ديال ليدغاتاسيون قبل ما ندير الماسك. شوفوا دابا انا واو شحال زوينه. دايوغ راه صبغت شعري وبقات كتمشي للصباغه ودابا غتمشي كثار مع الدوش مي سي با غاف دوجات وقيتها وسالينا. غنقسمو على جوج اوكي. مره كنشوف هنا مره هنا حيت قدامي المرايه دونك كنبغي نشوف مزيان. عايشه مخلاو. جا واحد مخلاويه واحد المره حدانا في المغرب مسكينه حمقى. هي انا دابا رمانه وبرطال. حاجه رمانه وبرطال هذاك اللي كيكون مع ولد عمها ولا ما نعرف هذاك هو انا دابا. ماسك وغا ابليكيه بيدي بحال هكذا. ما تنساوش تلبسوا شي حاجه اللي ما غاديش تخسروا بزاف حيت يقدر يبقى يتقطر عليكم اكسترا. غنبقى نلويه بحال هكذا ملي كن باي مامي. شو هكذا يا ضفيره على 3 يا غير 2 وصافي. من بعد ما كملت كنجيب شي بانين كنخشيه فيهم بحال هكذا. كنبقى نخشيهم هكذا غير شويه الداخل ديالها وكنخليهم واحد على حسب نتوما شحال ديال الوقت عندكم. من الاحسن تخليوه نص ساعه بحال هكذا، ولكن الا كنتو زربانين نخليوه واحد 15 دقيقه 10 دقائق. اسيت ابخي كنمشي ديريكتومون للدوش باش نغسل شعري. كنحلو من هاد الربيطات وكنغسلو غير بالماء بلا ما نقيسو بلا مشطه بلا يدي بلا حتى شي حاجه. ابخي كندوز باش نغسل شعري بشامبو. انا كنستعمل لا مارك شيا مويستر اللي غنيه عن تعريف خصوصا عند الناس اللي عندهم شعر كيرلي. زوينه بزاف سولفيت فري و ميم طون كولور سيف، كتحمي لكم شعركم الا كان مسبوغ و ميم طون ما فيها حتى شي مواد غير طبيعيه. كنديرها غير في الفروه ديال الراس فقط وما كنمشطش عندكم تمشطوا شعركم. وانتم كديروا شامبو وما كنقيسش لتحت داك الشامبو اللي كنديروا في لي غاسين كيهبط الراس. وملي كنكب عليه الماء كندير غير واحد البتي ماساج هكا بالصباع ديال يديا. الا كانوا عندكم الضفار كونوا ردوا البال حيت فريمون راه كينتفوا الشعر بلان تروك. دونك كنبقى ندير بتي ماساج على الفروه ديال الراس كاملها من التحت من الفوق. كنغسلو سامبل بلا ما نقيسو بلا بيدي لا باي مشطه. فوالا
وديما من لا ميم مارك شيا مويستر كندير الكونديشنر اللي حتى هو سولفيت فري، يعني ما فيه حتى شي حاجه كضر للشعر، وهذا الشيء اللي زوين في هاد لا مارك الصراحه. كنصحكم بها الا ما عمركم ما جربتوها جربوها، راه فريمون زوينه بزاف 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 وكنرتاح فيها، وحتى الريحه ديالها غزال. دونك كنابليكاها على شعري كاملو. ابخي كندوز باش نمشطو. انا بالنسبه للمشطه كنستعمل هاد النوعيه بالضبط. علاش؟ حيت سنانها كبار، ما عندكمش تقدروا تكتفيو غير بصبعكم، مي من الاحسن تشريوها رخيصه وكاينه بارطو. وكنبقى نمشط من التحت للفوق، كنأكد على من التحت للفوق، حيت الا مشطنا من الفوق كنهرسوا شعرنا وكنطيحوا كميه كثيره من الشعر ديالنا. دونك هاد المشطه بحال كتسهل علينا المأموريه. الا ما عندكمش ديروا كما كندير انا دابا بصبعي، غير باش نوريكم بلي راه تقدروا تحلوا المشكل الا ما عندكمش هاد المشطه. فوالا وبيان سور شعرنا كنمشطو غير الا درنا ليه الكونديشنر ولا من بعد الدوش. عمرنا ما كنمشطوه هو فيه الشامبو. خرجت من الدوش، اول حاجه كنديرها بعدا خص شعركم تخرجوا به هو فازك فازك فازك. نورمالمون انا كندير هادشي وانا في الدوش نيت باش يبقى شعري فازك ويجيني ساهل، ولكن بيسكو كنصور لكم قلت نجي هكا نوريكم كلشي مزيان ونهضر معكم ميم طو. سو ملي كتخرجوا من الدوش ضروري ومؤكد خصكم مايكرو فايبر تاول. هاد المايكرو فايبر تاول غادي تلقاوها اونلاين، ماشي بالضروره تشريو هذه اللي عندي، كاينه ما كبر ما احسن. انا هذه ما شريتهاش اونلاين، شريتها من هنايا من تاون، هي اللي لقيتها. درت المحلات كاملين فاش كنت شحال هذه ولقيتها وخديتها. الا ما عندكمش هاد المايكرو فايبر تاول خذوا شي تيشيرت اللي يكون توبو زوين ديال القطن ولا ما عرفتش كيسميوه الصراحه، قولوا لي اون كومونتير ودير خدموا به. راه بزاف ديال البنات كيديروا لا ميم شوز، حيتاش الفوطه العاديه كتخسر الشعر بزاف بزاف، وهادشي ماشي غير الشعر البوكلي، جميع انواع الشعر. المهم غادي ندير هاد الفوطه هنايا غير على كتافي. كما قلت لكم الشعر خصو يكون فازك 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 ملي تخرجوا به من الدوش، ضروري يكون فازك باش نشرح لكم العمليه. شوفوا الصباغه مشات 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 مشات. دونك فوالا مشات صباغه. او ماي جاد ام سو ساد. دونك فوالا ابري كنقسمو على جوج، اوكي بحال هكذا، وكنعاود هاد لابارتي نجمعها. تقدروا ما تجمعوهاش عادي، المهم اي ابري هاد لابارتي كاين اللي كيخلي النص كامل وكاين اللي كيقسم، وكاين اللي كيقسمو بلاستيك ولا شي مقبض. انا الصراحه كنقسمو غير هكذا، كنجيب هذه لهنايا وهذه لهنايا. نورمالمون ما كنحتاجش ندير سبراي، حيتاش مع كنخرج كيكون فازك كنابليكي داكشي كامل وانا في الدوش وهو فازك. دابا بيسكو خرجت عاد باش تانستاليت هنايا خدمني الوقت، دونك شويه ناشف، دونك انا غندير لي سبراي باش يفزاك. نتوما الا كنتو يلاه خرجتو من الدوش وغادي ديروا كلشي في الدوش ما تحتاجوش تفزقوا، المهم خصو يكون فازك. هذا ليفين كونديشنر. ليفين كونديشنر كاين الكونديشنر كاين ليفين كونديشنر. الكونديشنر كتغسلوه، كاين كيخصكم تغسلوه. هذا ما كتحتاجوش تغسلوه، داكشي اللي سماوه ليف ان، يعني يخليه فيك يبقى لك في الشعر. هذا ضروري ضروري كيرطب الشعر بزاف، وانا كنستعمل هذا ديال كانتو كيعجبني كيرطب مزيان. الا بغيتو ديروا ديال لا مارك اللي كترتاحوا فيها كنشدو بحال هكذا. كنجيب ليفين كونديشنر، ما تكتروش بزاف من ليفين كونديشنر، شويه. وانا كندير هاد العمليه ديال هكذا، كنخشي صباعي لداخل ماشي ضفاري. الا عندكم ضفار طوال ميك شور ما تدخلوهمش في الاعماق ديال شعركم، حيت غادي يهرسوا لكم الزغبه. غادي نجيب هاد المشطه ديال دينمان، ها هي نوريكم كيفاش دايره. هذا هو الشكل ديالها. علاش هذه بالضبط؟ حيت المشطات ديالها كبار، ما بين كل مشطه ومشطه كاين فرق. الا قدرتوا تشريو هذه من الاحسن غتكون زوينه وبزاف. الا قدرتوا تشريو هذه من الاحسن غتكون زوينه وبزاف. الا ما قدرتوش حاولوا تلقاو شي وحده بحالها، حيت فريمون مزيانه. حيت هاد لابارتي من بعد الدوش خصنا نكونوا فيها حريصين جدا وجدا وجدا. الوغ بالنسبه للزغبات كنشدو كل بارتي بوحدها وكنمشطو من الفوق هكذا هكذا. فوالا فوالا هكذا نفس
الطريقه غادي نديروها للشعر كامل. ما تشدوش المشطه هكذا ولا نو، شدوها كيما هكا، حيت كيما قلت لكم الا ما كديروش الطريقه الصحيحه راه ما كيخرجوش لكم لي كول كيما هما. ندوز لا دوزيام بارتي. غادي نجيب الكونديشنر. كيول بداو كيعطيو لا فورم ديالهم، شفتو. ابخي كندير هاد كوكونات كيرلين كريم، ها هو حتى هو لا ميم مارك ليفين كونديشنر. ريحتو باي ذا واي زوينه بزاف بزاف بزاف، ريحتو كوكونات زوينه جادور. حتى هو كناخذ منه بحال هكذا شويه وكنعاود ندير ليه هكذا ونمشي ببارتي كندير ستايلين وهكذا. فريمون الشعر ديالكم كيولي خفيف، جونغ ما كتحسوش به ثقيل من بعد ما كديروا هاد لي زيتاب كاملهم، ما كتعذبوش معاه كيما الا ما درتوهمش. دابا كنبقى نقاد شعري، نشوف مثلا شنو نقول لكم البلايص اللي كيكون فيهم كتبان لي انا فيهم الزغبه ماشي كيرلي، اش كندير ليها كنشدها مثلا هكذا وكنقلبيها على صباعي بحال هاد الطريقه. انا كنكخي ليها لا فورم بصبعي حيت هي اصلا بقات نازله فوالا. اي ابري كنخليه ينشف ناتورالمون بالهواء اللي كاين اوريدي. كاين اللي كيدير ديفيوزر، انا ما كنبغيش الصراحه، كنبغي نخليه ناتورالمون، جو بريفير ناتورالمون كيعطي واحد الفوليوم اللي احسن. دونك غادي نخليوه حتى ينشف ونرجع لكم باش تشوفوا ملي كينشف كيفاش كيعطي كيفاش كيكون الريزولت ديالو ولا كيفاش كيبان. فوالا يلا سيو ليتر. هايو هاني رجعت لكم، كنت كنصور شي تصاور وجيت باش نسد فيديو وبغيت نوريكم الريزولتا فينال. واخا راه مازال باش نشوفش 100% راه باقي شويه فازك الصراحه، راه انا كنحس به نورمالمون كيعطي فوليوم كتر وكتر كتر من هكذا. الا ما كنتوش متابعيني في انستغرام غادي تلقاو في اول كومونتير في صندوق الوصف، سيروا تبعوني، غادي تلقاو بزاف ديال لي ستيل وكيفاش كيكون الفوليوم ديالو ملي كينشف. دونك فوالا هذا هو الريزولتا ديالو. جيسبر انني نكون نفعتكم واستفدتوا، حيت فريمون ميك شور انكم ديروا كاع لي زيتاب اللي قلت لكم، حيت الا ما درتوهمش وقلتوا لا ما غاديش ندير هاد الطريقه ديال المشيط ولا شي حاجه، راه ما غاديش يخرجوا لكم الكول زوينين كوم يلفو وما غاديش تكون زغبه وشعركم صحي 100%. دونك كما قلت لكم الا تهليتوا فيه كيتهلا بكم واحد الريزلت زوين، ما تهلتوش فيه كيتهلاش فيكم وكيكون الريزلت عيان. شكرا حيت تفرجتوا فيا اول فيديو لينا على من بعد انقطاع كبير. ثانك يو سو ماتش فور واتشين. ما تنساوش ديروا لي سبسكرايب كومنت اند لايك الا كنتو اول مره كتفرجوا في هذا لاشين، ولا كنتو شحال هادي ما ديرناش ما تنساوش ديروها. ونتلاقاو في فيديو ان شاء الله المره الجايه، وقولوا لي ان كومونتير شنو بغيتو تشوفوا ديسي الفيوتشر في هذا لاشين. ياي باي.